اخي انت كل شوي بدك تخلينا نطب. بسم الله. عامل لكم اليوم مبكبكه ليبية. صار لي 3 ايام بحفظ الاسم عشان احكي مزبوط. مبكبكه مش مبقبقه. رح ننزل باللحمة على شوية زيت زيتون حلوين ونقلب ليتغير لونها. بعدين بننزل ببصل مفروم تقليبتين ليدبل البصل. بعدين بننزل بالفلفل الحار وزيد الفلفل واستمتع. بنعطيها تقليبتين وبننزل بالبهارات اللي حكتب لكم اياها تحت. والحلو بهاي الاكلة انه بتزبط باللحمة والدجاج وسادة لو بدكم. هلا بننزل بعصير بندورة وشوية معجون طماطم وبنضيف شوية ريحان fresh وزيدوا المي وبنضغط حوالي 40 دقيقة. بعدين بنفتح وبنتأكد انه اللحم استوى وبنملح. بعدين بننزل بالمعكرونة وبنخليها تبقبق على نار هادية. الصوت طرب طرب. بنخليها 10 دقايق وبنضل نحركها عشان ما تلزق المعكرونة. وبس هيك طبختنا صارت جاهزة. وأحلى تحية لليبيا الحبيبة، ولا تنسى اطبخها ولا تطلبها، وصحتين ومية هنا. والسلام عليكم.